بيروت بتنبض بمهرجانات بيروت الثقافية. بيروت بتنبض بتاريخها وبتروي روايتها بعرض بانورامي ضخم بأكبر dôme بالعالم. بيروت بتنبض بنجومها. بيروت تنبض بشبابها. بيروت بتنبض بإثارتها بال Motor Village، ولأول مرة صوت محرك الفورمولا 1 رح يهدر بسما بيروت.